Sophia, think. Depuis tout à l'heure, je t'appelle. يلا استنى الصباح هادي. ما نعسيش ولا مالك؟ ملي دخلت للدار وانا مقاتل مع لو ديسك دور ديال دريس. Il est super sécurisé et il est pas connecté au serveur. وشنو درتي؟ مشيت sur place على رجلي. كيفاش؟ Tu es rentré par effraction dans la société واش حماقيتي؟ En brouillant leur système de sécurité infaillible. Et j'ai tout copié sur le disque dur. شنو لقيتي؟ J'ai pu geler les transferts et bloquer tous les comptes. شحال كانت لا dernière transaction؟ Sophia, ماشي في تليفون. خصني نتلاقى بك. دابا؟ دابا. مازال تا ما وصلتوش. J'ai verrouillé le disque dur et sécurisé. خصني نعطيه لك فيه كلشي. هادشي اللي كدير فيه راه صعيب. واش عارف راسك اش كدير؟ إلا كل واحد فينا بقى ساكت ومخلوع حتى حاجة ما غادي تبدل وغادي يبقاو دايما دايرين ما بغاو. انا خايفه عليك غير انت. مشيتي بعيد بزاف ما غاديش يدوزوا عليك هاد المره. لا صوفيا، انا اللي ما غاديش ندوز عليهم هاد المره. غادي نوري للعالم شنو هو الوجه الحقيقي ديال السي دريس. كريم عافاك فكر شويه وما تزربش. صوفيا، شفتك بحال اللي بغيتي تدخل بيا. انا معاك ومن ديما. غير ما كنتش كنتخيلك كتوصل حتى لهاد الدرجه. فين نتلاقاو باش نعطيك لو ديسك دور؟ Dans 30 minutes dans le café habituel. Ok, excellent. À tout de suite. Ok, à tout de suite. صوفيا، غادي نتعطل عليك واحد شويه. ملي خرجت من الدار واحد الساد ديال دريس تابعني. نتلفو نخلط عليك. لا انا اللي غادي نجي عندك. Sophia, j'ai oublié les chambres. Sophia. Sophia, ils ont pris le disque dur. Sophia. Sophia. Sophia, aide-moi, ils sont en train d'attraper mon corps. Sophia. Sophia, mais qu'est-ce que tu fais? Ah, on est nerf, Sophia! بنتي الله معاك ياك لاباس مالك رجعتي اش عندك صوفيا رجوع لها بنتي اجي تكلمي معايا قولي لي اش واقع بنتي الله يهديك حلي نهضر معاك حلي بنتي راه منين جيتي والتليفون كيصوني وهذا الشيء راه مهولني عليك صوفيا راه ما عندك علاش تخبي عليا انا راه امك وبحال صاحبتك واللي تقالت عليك خففت عليا ايوا حلي بنتي الله يرضي عليك صافي خليني عليك ماما من بعد نعاود لك كريم يكون صوني عليك شي 20 مره Sidris, l'une des personnalités les plus actives et dynamiques sur le plan social et associatif. Sa modestie et son dévouement pour les causes de son pays l'ont rendu très populaire. العفو هادشي اللي كنقوموا به غير واجب المجتمع عطانا الكثير ودابا جا الوقت باش نردوا له واخا غير شويه غادي تسمحوا لي غادي ننسحب عندي اون اورجونس غادي نخليكم تكملوا مع مادموزيل ايمان هي عندها المام هادشي اكثر مني je vous souhaite bon courage et encore une fois merci pour votre intérêt à notre humble personne et à notre société
Alors فين وصلتي؟ J'ai essayé pas mal de pistes. C'est un code spécial. Très compliqué à trouver. Mais c'est un ingénieur comme toi qui l'a mis. Et le plus facile de mettre un code que de le trouver. Oui, Sidi. مازال ما دازوش الفلوس. Tout va bien, tout va bien. Qu'est-ce qui se passe? On a juste un petit problème qu'on va régler rapidement. C'est quoi ce délire? C'est le système de banque qui bug et عندنا 24 ساعة ونكونوا قادين المشكل. دريس هذا الشيء ما فيهش اللعب 24 ساعة. Non, même قبل. غير بغيت ناخذ شوية ديال لا مارج. Sophia Sophia, j'ai oublié. Sophia J'ai oublié, qu'est-ce qui se passe? Sophia, réponds-moi. شنو دابا غادي تجي ولا لا؟ كيفاش غادي نجي صوفيا؟ انا قدامك. شوف الله يخليك، داكشي اللي وقع لكريم وداكشي اللي شفت بعيني راه خايب بزاف. سي تو فو جوي راه سي با البون مومون. صوفيا عافاك تسنايني، ما تسمحيش فيا. غادي ناكد لك انني كنشوفك ولكن ما كتشوفينيش. عافاك تسنايني. صوفيا صيفط لك صورة في ميساج، شوفي عافاك. Sophia, t'as d'abord. Sophia, tu es la seule personne avec qui je peux communiquer. Parce que tu es le dernier numéro que j'ai composé. S'il te plaît, Sophia, aide-moi. Je comprends plus rien à ce qui m'arrive. Aide-moi, s'il te plaît. ما جايف با كخوار ا تو سا. شفتك بعيني حتى انت وداروك في الكفر. يلا كنت غادي نعيط للبوليس وانت عيطتي ليا. Sophia, عقلتي من والدي ماتوا. كنتي الوحيدة اللي بقات بجنبي. Tu as cru en moi et tu m'as aidé. S'il te plaît, Sophia, j'ai encore besoin de toi. Crois en moi et aide-moi. عافاك Sophia, تيقي بيا. Est-ce que tu as bien vérifié le nouveau système? هاد المرة نسى اللي غادي نعلق من رجلك إذا لقيت لا موindre faille في لا سيكوريتي. راك شي بعينك السيديس ما كاينش اللي يقدر يوصل لك دابا انت بوحدك اللي تقدر تحل وتسد الباب صافي السيديس يلي فيكسي صافي سير انت. أنا غادي ندخل الكود. صوفيا شفت الكود ديال الكوفر فور اللي فيه لو ديسك دور ولكن ما نقدرش نحلو. علاش؟ كنحاول نقيس لي زوبجي مي سي امبوسيبل. سي امبوسيبل دو لو ريكوبيري الوغ. ما حتى كاينه الحياه كاين الامل. حياة je suis pas si sûre pour toi. Mais pour toi c'est encore le cas. Et c'est ce qui nous sauve, alhamdoulilah. Karim Karim. Je pensais à une solution et j'ai trouvé. Bonjour. ياك فهم زين. Sidris, bonjour. Sophia, animatrice Hit Radio. Cédric n'a pas le temps. Sécurité. Ça va Iman. Laisse la demoiselle s'exprimer. شحال الخطر لا صوفيا. بغيت نعرض عليك سيدريس ليميسيون ديالي يديك معانا ليميسيون دو موند اسوسياتيف كما كنعرفوا كاملين vous êtes une fierté nationale في l'engagement associatif et social. العفو. كنتصنت ليميسيون ديالك ملي كنكون في الطوموبيل. البارح هضرتوا على المبادره ديال ديري يديك. سيتي سامبا اي تري انتريسون كوم ديبا. داكشي علاش بغيت نعرض عليك ليميسيون ديالي وتشرفنا في الاستوديو. Excusez-moi, c'est pas la bonne. نجي لالا علاش لا. انا اللي غادي نتشرف ندوز مع اون انيماتريس انتيليجونت تري شارمونت كوم فو. وفوقاش؟ غادي نشوف لاجوندا ديالي ونعيط عليك. À très bientôt alors. Sophia, tu récupères l'oreillette qui est sur la table. Ça nous permettra de communiquer beaucoup plus facilement. C'est bon, elle est connectée. Prends ta carte de visite, pose-la sur le support en verre et insère-la dans le robot scanner.
Le robot scanner a identifié 2 empreintes digitales différentes, la tienne et celle de Driss. Sélectionne l'empreinte de Driss et envoie l'impression. Va récupérer le pouce. Et fais gaffe à ne pas laisser tes empreintes sur le pouce. Attrape-le par le support. Ça ressemble à ça, le pouce de Driss? Sophia, on n'a pas le temps de rigoler, on y va. Sophia, ردي البال، خاصهم يكونوا les empreintes كاملين. Ça marche pas. Réessaie et pose ton doigt doucement. Ok, c'est bon, ça marche. Tu dois récupérer la clé. Elle est dans le premier tiroir. Fais vite, Sophia, fais vite. Sophia, compose le code hashtag 0511. Hashtag 0511. C'est bon, c'est ouvert. Vite, Sophia, prends le disque dur. Fais vite, Sophia, fais vite. Je n'y arrive pas. Il est fixé. Réessaie encore, Sophia. شنقول لك اجونو امين وانا هكا ميز غير بوحدي شي قاعد صناقي قاعد درت فيهم لقيت مندير قول لي كيفاش متي كسيده كانت فيها العياقه بزاف تنطير اخوك ميكانيك عندي مع الحديد عمرني ما نويت تجي فيا ساعه الحديد غدار ما عندوش صاحب والله ما زيرتي معاه وخديتيه بالعقل تيغفلك ماشي غير الحديد اللي غدار حتى بنادم قول لي وقت مع دوك المقندفين اللي جمعوك كيفاش فراسك هادشي ويلا قلنا لك ما كاين ما يدار من النهار اللي متي وانا حاضيك ولاني بان لي عندك حساب كبير مع دوك المقلدمين اللي لاحوك في الكفر الحساب ماشي معاهم مع الباترون ديالهم اما هما غير تينفذوا الاوامر بالعقل واش معاك جمعه نيتا فريكس بقيتي فيا شتا شنو طرا اش طرا كاع ضربتي الجورنال ويطير ليه كون غير خليتينا شفنا الصفحه ديال الوفيات شكون اللي مات اليوم وانت جاتك عادي انني نقص الجورنال ويطيح ليه اسمح لي ولكن الا قصت الجورنال نقدر نقص بزاف د الحوايج اخرين وياه بزاف ديال الحوايج مثلا انا راه والله شديت واحد النفاخه طايره لواحد البروج على فيت اللي قصتي ولا حركتي شي حاجه ولكن خاصك هذاك الشيء ديال لونطرينمون فهمتيني الا درتي معايا مزيان نعلمك بزاف د الحوايج مثلا شعل التلفازه الا ما كاين حداك حتى شي واحد ولا بغيتي تصفق في شي ماتش يكون واعر ولا تكونوا شي واحد وهي غاده كيفاش تدير ايوا ما تسرفش عليا انا راه عامين عاد باش فهمت انت باغي به فيه راه مازال ميت صغير مازال خصك تقدام باش تفهم كل شيء وليني ما تخافش نوافي معاك كون هاني هاد القضيه مهمه بزاف عندي ضروري خاصني نعرف كيفاش درت لها ضروري وما ديرش ليا البلبله على الجورنال هنينا صاحبي شوف تفرج كاع بنادم تيجري كاع ما جايبين الدنيا اخبار ومنظار فيهم دابا حتى حنا كنا هكا تمنظر ضروري خاصني نعرف كيفاش درت لها ضروري واش انا مخدم معايا بنادم ولا حيوان ولا شنو؟ بنادم السي دريس بنادم ولا نتوما بنادم وكتفهموا كيفاش ليستوار ديال لا ريكونيسونس ديجيتال كتقول بلي انا كنت هنا البارح وانا ما دخلتش؟ يقدر يكون السيستم مازال جديد وكيباكي نتوما اللي بانتو ليا كتبوكيو ما فاهمين والو احالين فمكم بحال البهايم. تقدر تكون جيتي بالليل راه كتجي وكتنسى غادي نعلق والديك من رموش عينيك نوريك جيت ونسيت. شوف الا ما جبتوا ليا شكون اللي دخل البيرو ديالي البارح غادي نصيفط والديكم بجوج يساعد لكم الفورماتاج فهمتوني؟ يلا غبروا لي دابا وجهوا لي. Oui, Igor, tu viens tout de suite. C'est urgent. D'accord. صوفيا Oui. ما عرفتش واش هاد الصحافي اللي كيكتب على دريس صحافي ندير بصح ولا غير طالب معاشو ما فهمت والو في هاد لاختيك. ما تنساش بلي دريس كيعرف مزيان كيفاش يلعب لعبتو بزاف ديال الناس عارفين فيه. ما عمرك ما تخليهاش نطرى ليها ديما قضيه غريبه بزاف. tu m'étonnes هادشي كله انت اللي فيه راه غريب. جي بي توشي ان جورنال. سيريو تري بون نوفيل هي غادي تقدر تجيب لينا الديسك دور. نو سي امبوسيبل باقي ما كنقدر نتحكم في الحوايج. وكيفاش قصت الجورنال؟ انت شتي هاد لاطاف غادي نحاول نحركها. شوفي شي حاجه ناقصاني ما عرفتش شنو واقع.
ناقصك انك تصنت لي وتتبع كلامي. اسكت اصاحبي. شنو قلتي؟ لا والو. قلت كاع الا وصلت لو ديسك دور ما غاديش نقدر نقلعو من بلاصتو. علاش؟ حيت ضروري خصني لو كار ديالي. Et c'est quoi la relation entre ton corps et le disque dur? بور ديبلوكي لو ديسك دور ضروري خصها لومبرانت ريتينيان ديالتي. واعره عندك هادي. داكشي علاش ما قدروش يحلوا الديسك دور. انت هادي تمجدتي فيها، برافو عليك. ولكن خساره ما كنتيش عارف راسك تفرق مع راسك. عرفتها صوفيا، وضروري خصني نلقى راسي، خصك تعاونيني. Il nous faut l'œil de celui qui a codé le disque. Comment ça, l'œil? Il faut l'œil, car le disque ne pourra être déverrouillé qu'avec la reconnaissance rétinienne. سيروا جيبوا لي لو كور ديال كريم دابا. صوفيا، عقلتي على مولا سورونس اللي عطاك كاع لي زانفورماسيون؟ عنده 35 بلوز او موان وصوتو عادي. داكور، غادي تدخلي لو سيرفيس ديال انوي يبدل صوتك وغادي تقلبي على شي صوت كيشبه عليه. Et après, tu contactes le propriétaire de la voiture. D'accord. لا خليك اسيدي واش انت هو ولا فاتور يماتريكولي 41289 H6. يا سيدي راه يومين هادي باش ديكلاريت عند البوليس سرقوها ليا. شكون انت ولاش كتسول؟ انا سيدي من الاسيورونس ديالك عيطنا ليك باش نتاكدوا من الخبر ونصحوك باش علمنا جو. ديالك قبل ما تبقى هذاك 48 ساعه. ولكن انا ما مسوليش على السرقه في لاسيرونس. ماشي كون راح نعاونك باش نلقاو ولا عاودناك فيها. سمح لي عافاك عندي كليان وحده اخرى. خاصني نقطع. وهذا علاش؟ مش عارف. Allô Sophia? Oui. Clean le registre des déclarations de vol. Maintenant, tu as accès à toutes les déclarations de vol du mercredi. jeune homme شي خطير اللي كديروا فيه يشدوكم البوليس يديوكم الكاشو تبردوا بجوجكم تتهاكيو البوليس بغيتو تمشيو في خلا انا ما معاكمش jeune homme ما شفتوني ما شفتكم وفي انت ميت ما كاين اللي يديك العكاشه. اللهم نموت اخويا ولا نمشي للعكاشه. كريم ما عمرك كتهضر. لا والو. قصه اخرى هادي حتى المره اخرى ونعاود عليك. سي بون لقيتها فوغيغ الحي الحسني. اكسلون يلا نمشيو. دخلنا عليك بالله ما تخليوناش نرتاحوا شويه من هنا لهنا بزاف اصاحبي. انت بنادم ما تخليوش يموت حتى في راحته وناري الالاله حتى في الموت ولا لا. الو صوفيا، عماد وفؤاد جايين موراك. غادي نشوف كيفاش نعدلهم. سيري قلبي على الطوموبيل دغيا. اش هادشي؟ ياك مجنون ثاني؟ شنو الجنون؟ شنو نولك الحل؟ قلب معايا ناري ونشدهم. اش معايا لاباس؟ Sophia, je suis déjà dans la voiture. D'accord. Je t'attendais. Démarre la voiture, vite. يا با تكلي بلاتي نشوف كيفاش ندير نديماريها. ولا لا تتشفروا الطوموبيلات دابا الا طلبتوني ولا غلبتوني تواضع وغادي نعتقكم. ماشي الوقت تاع الهضره الخاويه دابا. شتي دابا وانت خسرتيها معايا انت عارض بلا بيا راه ما تقدر دير والو. Super. Ça y est, je l'ai trouvé. كلاس مون فخير طنطا 4 جيجا كاين اللي سربك ولا لا. Tu vas me lâcher maintenant? Mike, qu'est-ce qui se passe? التليفون ديشارجا ليا خاصني ضروري ندوز للدار نجيب شارجور. ما عندكش الشارجور ديال لا فواتور؟ لا خسر ليا ان توكا كان خاصني نجيب اون روشارج زين باش نهضر معاك مرتاحه. صوفيا عافاك حلي الكفر ما نقدرش نشوف الكار ديالي. جو كومبخون حتى انا صعيب عليا بزاف. حلي عافاك. بعيده الا شفتونا البوليس مشينا فيها جوج الحوايج تيخلعوني الكوميسير اللي عندنا والموجه ديال البحر اللي صرفقك فيهم كتصمت ما كترجع تسمع على سيمانه.
صافي قولي. ولا ولا لي والله سيدي ما عرفنا كيف خرجات، حتى ديما الطوموبيل تا وزادت. شنو قال لكم الاساس؟ قالت لي صحفيه خدامه في ايد غاديو ودايره تحقيق على السيارات المسروقه. ما هي زوينه وبوكوسه وكتعرف تهضر، هضرت مع دوخاتو ودارت اللي بغات في الاخر. ايوا دابا ملي القضيه فيها مادموزيل صوفيا بعد غادي يزين اللعب. مادموزيل صوفيا، شكون معايا؟ اسمحي لي ازعج الشراحه ديالك، وانا عارفك ما شاء الله ما كتساليش من التحقيقات. دزنا عندك للدار وما لقيناكش، قلنا ناخذ معنا شي حاجه اللي تفكرنا فيك، ومن هنا تجي تزورينا. اش كتقول؟ على من كتكلم؟ والديك ربطتهم وجبتهم معايا. لا والدي لا ما داروا لكم والو، ما عندهم حتى علاقه بهذا الشيء. ما تخافيش، ما حسوا بوالو، خدرتهم وجبتهم مرفوعين. ناس كبار وتحتهم على قد الحال، غادي يموتوا غير بالفقصه والخوف. ظريفين مساكن، استقبلونا وجدوا لنا كاس داتاي مشبشب. خليهم عليك عافاك ما تقيسهمش، حرام عليك والدي لا ما ذنبهمش. بلا ما تغوتي، غوات ما ينفعك بوالو. جاي ندير لونكار رقم 7 ساحة القناطر قريب الكارير ولاد الجبيهية، وعندك تعلمي البوليس. فؤاد يتقلق وعزيز عليه يذبح ويشرح. مالك سكتي، والديك تيتسناوك. ما كاين والو، ما لقيت والو. قلت لك بلاش الكوميساريه ما تلقى والو. سي بون انت مستريس. لا راه تندخل لهنا تنبدا نفيبريها بوحدي. اش تدير؟ تسحب راسك فاكونس هنا ولا مالك؟ كنلعب باش نخوي دماغي وما نبقاش معصب. والله الا زوينه عندك هذه، تتلعب باش تخوي دماغك وما تبقاش معصب. وشنو هي هاد اللعبه؟ الزحام، لو جو اللي في لاعبين ديال انوي. ما عمرني سمعتها، انت نعرف الناس يلعبوا في التيرانات، في البحوره، في الجرادي، في ديورهم، وانت تتلعب في الكوميساريه. وراك علامه جنون. كريم نيري الكوميسير. برا من هذا الحماق ديالك، دير لينا فيها فيلم ديال الخلا، بحال الا ما عرفتيش انا الكوميسار ما يقدرش يشوفك. انا يشوفني ولا ما يشوفنيش، هذاك الشيء ساكن ليا في العظام ديالي من الصغر. كنموت نمشي حاجه سميتها كوميسير ديال البوليس. الكوميسار ديال البوليس كيعاون الناس، الا ما درتي والو ما عنده ما يدير لك. انا راه كانت الوالده تتسخرني، نجيب لها الخبز من الفران، تنقطع عليها غير دغيمات من الوصله، تتبقى تحلف عليا، تتقول لي والله نشدك تنديك الكوميسير يهرس لك هذوك السنان. داك الشيء راه كابر معايا في لابسيكولوجي ديالي. لقيتو. اهلا صوفيا. تفدني، كاين والو. انا بغيت نعرف شنو كنتي كديري في الفوريال، واش من علاقه عندك بالطوموبيل. بغيتك تعاود ليا كلشي دقه دقه بشويه عليك، ما بغيتك تنسي ليا والو، تعاودي ليا كلشي. اش من علاقه عندك مع مول الطوموبيل، اش من علاقه عندك مع الاساس والفوريال. والو غير كنت كنجمع دي زانفورماسيون بور ما كرونيك على الطوموبيلات المسروقه. فؤاد وجد لي الدوزان ديالك. هي الاولى خويا العزيز. شوفي انتيا، داك كلام الراديو ديالك ما كياكلش معايا. ولا لا زوينه عندها هاد الموسيقى. ما عرفتش علاش ما كتشوفش. تكون تلقاتها وبركات تتفوج على راسها، ولا نساتها وضرباتها بشي نعسه، ولا كتدوش ولا كتغدى. عرفتي توحاش هذوك الطواجن ديال السردين بالخضره، تندير ليه مطيشه وبصله، تنموت على هاد الموسيقى. يا اما تقولي لي فين كاين لو كور ديال كريم، يا اما انتي وهاد البابا العزيز ديالك غتلحقوا عليه فين ما كان. C'est bon. Je veux dire où est le corps.
شوف اللعب ما معناش حركه هكا ولا كذا نشرحك ونخليك هنا. سيل تو بلي تو الفي مان هرب شويه على يديا. انت اللي تزيري معايا ما نخرجوا من هنا حتى نخرجوا معنا للكاخ. الله يخليك ما جبركمش واحد السيد من هاد اليومين سميتو كريم. ها هو كاين فلامو. ايه خويا العزيز تفلى عليا هذا ماشي كريم لينا. كريم واحد اللي كنعرف سرقات لي طوموبيل وكان غادي يدوز معايا في ليميسيون ديالي، هو هذاك اللي فلامون كتق بيا. نثق بك نثق بك وغتفرجي معايا في ليميسيون ديالي حتى انايا وغتعجبك. خويا كما كتقول الحقيقه راه بانت ليا نيه. زيدي قدامي. ياك ما تكون دوشات ونعسات ولا واقيلا تطيب الغدا ولا واقيلا تطيب مسمن ولا سكت وننيك. كتضحكي علينا كتشطحوا القروده. انا نوريك الضحك مزيان الضحك حتى تجري. لا لا راهي ما تفهمناش في الهضره. قدامي ما التليفون كيسمع شكون عيط لك دابا؟ ما عرفتش شحال التليفون عندك شوف بعينيك. تسطي عليا التليفون ديشارجي. داك الساعه اللي راه نقطعوا ليك. سوا كاين برنامج هنا ماشي الراديو. هنا تقري ولا ما قريتيش غتندمي على حياتك كلها. نعم السي ادريس الامور كلها تحت السيطره. هي حدايا جبتها هي ووالديها دروكيتهم وجبتهم معايا. كيفاش؟ بركه من الله بالدراري قتلوا لي الزمر باش تهضر بالهلاك زي ليها. هاتقر السي ادريس هاتقر الا حنا كنلعبوا هنا. يلا طلقوا راسكم ذبح وسلخ ولا غادي نبدا بك انت الاول. ما نقتل حتى حد لا قرات ولكن ما هضراتش الله يرحمهم ويرحم والديها. دريه صغيره جالسه تشطح فيكم القروده الله ينعل لي رباكم رجال ديال الكرتون. دابا شويه يكون عندك خبر زين ان شاء الله. يلا طلقوا لي الفراجه وبركه متمردين. واخا سي ادريس. كيعجبني البرنامج ديالك. كيعجبني واحد البرنامج واحد اخر ديال داك الكزار عرفتيه اللي كيعلم الناس كيفاش يفصلوا الحولي. تعلمت منه بزاف ديال الحوايج نفصل وندبح ونسلخ ونعزل الهيدوره من اللحم. يلا دغيا قبل ما نتكرفسك على الذبيحه ديالك. بواد فوكال ما يمكنش ما تجاوبنيش. غتكون وقعت لها شي حاجه. غتكون حتى تاكل شيبس ولا كوب كون. عرفاتني محتاج لها ونقدر نعيط عليها في اي لحظه. بحال والو تكون ما بقاتش حاملك تتشوف منك المشاكل. ما كاين لا سينيمات لا ريستورات غير السبيطارات والكوميساريات ولا فيراي. انا اللي ما بقيتش حاملك لا نشوف كنسمعك. هو سكت وشوف اش دير دابا راه انا اللي بقيت لك. اما صوفيا بح داها البحر هي اللي طرا غدارات راه اللي بغا يتيق فيهم. وزيدون ما صالح لوالو بنادم ميت. كي دير دابا هي في العماريات تبقى تضرب بوحده بحال المستيق. سي بون جي تروفي جو في لا جيولوكاليزي غنقول لك فين هي. الا عرفتيها فين كاينه نعرفك اوعر ميت تشوف المود ديالي. قروده حنا هنا شي فين وصلتينا. راه الا شي كيتو راه شي حاجه نقطع على اللسان هنايا. اعتقد صاحبي اللي صالوبارتي تعدى ولا لا ديالو. حسيتي باش حسيت؟ ما حسيت بوالو واقيلا الهونغار خاوي غير الناموس والكراب. ما بغاش انا نعطيك لي لينيرجي. ها يوغا ولا لا مرحبا مرحبا لي صالوبار بيان جوي فريكس. ضربتي سا ميغ تتفزع. اش درتي ليه؟ اش وقع؟
دابا نوريك شكون انا. ولا لا صافي قول لونترينور ديالك يعني كلشي بيس فريكس. غير سمح لي يا سيدي، هادشي اول مره كيوقع لينا. داكور داكور. بغيت انا غير نعرف كيفاش مرا دارت فيكم نتوما بجوج هاد الحاله؟ واش هي سباع وانتوما نعجات؟ والله ما عرفت ما نقول لك اسي ادريس. خاصك تقول لي شكون. الا كانت بوحدها خصني نعرف، ولا كان كاين شي واحد كيعاونها خصني نعرف. دوي وجه الخساره، راه تمشي ديكلاري لينا في البوليس. في الحقيقه عرفنا وما عرفناش. هذه هضره خاويه، كيفاش عرفتو وما عرفتوش؟ الجنون اللي معاه ولا صحاب الهونكار ما حملوناش، هما اللي جراو علينا. راه كنتخربيق. سيروا تبعوها وما تفلتوهاش من يدكم قبل ما سلم بينا، وجيبوها لي باش ما كان حيه ولا ميته. راه كاين السي ادريس. ما كاين ولا والو، يلا سيروا. مشكله هذه، مرا صرخه ليا جوج ديال الوحوشه وما راضيينش يقولوها. الجنون لا واش الشياطين. هاد العريه كامله فيك، بطل من ابطال هوليوود. شويه وصافي. اش من شويه وصافي؟ ما خليتي لي سوبر هيرو امريكا فين يبانو؟ مون سوبر هيرو. كي بقات بنتي العزيزه انتهيتي شويه. اش خباركم يا بابا؟ الاحسن برا، شحال هادي ما درنا شي سياسه بحال هكذا. السيستوا على نيت. كي بقاو لاباس عليهم؟ الحمد لله، جايبين الدنيا اخبار. من الاحسن تخليهم خارج من هاد القصه. غنحاول، ولكن هاد الفيلم ديالك ما بغا لا يتسالى. خاصك تجي لعندي لوبيتال باش نخرج لو كور ديالي. ها اللي قلت، ما كتسالى حاجه حتى كتبدا حاجه اخرى معاك، الله يستر وصافي. خليك ديما في راسك ان هادشي كله في مصلحتنا ومصلحه بلادنا صوفيا. انا معاك، ولي ليها ليها. عرفتي يا فريكس، بلا ما دير الميسكيلاسيون تدير اللي بغيتي، تدخل وتخرج كيما بغيتي وتهز اللي بغيتي، وايماجين تدخل ليكيب ناسيونال تولي انت هو انترناسيونال، تجيب لنا لا كوب دي موند. واش شفتي اللي شفت؟ شفت ناري ما شفتش شي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تنساش انا راه لونترينور ديالك، تبع الخطه تربح. الو سوسا؟ كريم ما قدرش نجي دابا، داك جوج نساخيط مازالين تابعيني. يلا دخلت لواحد القهوه باش نتخبى على ما يمشيو. صوفيا؟ لا صوفيا فين هاد الغبور؟ اكسكيوز موا. اهلا ساره، اش اخبارك؟ صافا فين هاد الغبور اختي؟ ما تعيطي ما تسولي ما والو، ياك ما لقيتي شي خدمه وحده اخرى؟ شفتك ما كتجاوبينيش، ولات فيك العياقه؟ لا والو، غير مع واحد لافير. واحد لافير معايا انا صوفيا. تعرفتي على شي واحد ياك وغادي تزوجي، كتوجدي العرس بلا خباري زعما، صحابك ما نعيقش بك. كون غير كان داكشي اللي في بالك، واخا ما باليش في الزواج. زعما كرهتي، مع من كدوي الجنيه في التليفون؟ شفتك كطلي تعطل عليك ياك؟ شكون هذا؟ شو سميتو؟ شحال عنده من عام؟ وفين خدام؟ عنده خوه؟ عنده صاحبو؟ صوفيا بغيتي تعرفي كلشي؟ كلشي تبعيني. محاشة جد اولالا ديالك خلاتنا بلونطين هنايا، بقينا نتسناو. شكون انت؟ فين صوفيا وعلاش لابسه حوايجها؟ شويه خويا خلعتيني. صوفيا سلفتني حوايجها باش نلبسهم، بغيت نعجب خو خطيبها، وانت مالك علاش كتسول؟ انا ما مالي والو، انا باغي صوفيا. صوفيا مخطوبه، وحل عينيك غير شويه ويبان لك ما احسن. ياك ما انت هو خو خطيبها وشد فيا، ياك انت هو خو خطيبها. شوف راه ما تلقاش معايا المشكل، انا باغا غير ولد الناس نكمل معاه حياتي وصافي. والله يجيب لك هذوك الناس، وريني فين مشات صوفيا. واخا ما يكونش ولد الناس كاع، مالوش بغا يكون ولد جنون، المهم راجل وصافي. ياك ما بديتي كتغير ياك. الرجاله ديال اخر الزمان. هاكي ملي تعيطوا. ها؟ حتى انا باغي نتزوج صافي. بصح سلام. سوربريز، ولالي ديالك تبدلات عليا كلاس. زيانت البوكوسه ديالك، ما بقاش تلبس هذوك اللون ديال لي كاميليون.
الو صوفيا كيفاش بقيتي؟ سافا كنحاول. سمحي لي على درتك معايا. على بك راحه سيدي، غير يلا. اسمح لي يا سي دريس، والله ما عرفت فين نخبي وجهي منك. ما كانش بدا كتفلت لنا، دابا كي الزواق كل ما كتقول شديتيها كتعاود تفلت لك. واخا صافي انا غادي نشوف ايغور يطلع علينا فينا هي. لا سي دريس اتهنى، انا اللي نتكلف بهم، منين شدنا نخرج من القديم والجديد. انا غادي نعيط لكم، خليكم بلاصتكم. اجي عندنا شويه د الوقت. اش بغيتي بالوقت؟ نرجع نصاحب باش نحقق معاه نشوف شنو تحت راسنا. ما تكبرش. ما غاديش نمشيو لامورك. عندي لك واحد الخبيره باقا في المكتب. ديما اجي معايا وغادي تفهمي كلشي. قولي عافاك، درني راسي فين غادي؟ قول لها جنون غادي يسكت لها القلب، عندها القلب فراجيل. كريم ندير لكم كريم، علاش ما قلتيش لي بلا راك مازال عايش وراك غير كوما؟ حيت ديك الساعه اهم حاجه كانت عندي هي نفكك من دوك المجرمين. كاينه حاجه اخرى فكتنا، ما عنديش الوقت دابا. ما نقدرش نخرجك في هذه الحاله. ضروري الا بغينا لي زومبخ مخيتينيك. ما يمكنش، الا خرجتك غادي نعرضك للموت. مادام عايش كلينيك ما خاصك تبقى هنا. كيفاش دابا؟ درنا هادشي كامل على والو. ما تقولش والو، الا بقيتي عايش هذاك هو الربح الكبير عندي. الامل قليل في الحياه. الا مازال الروح كتطلع وتهبط راه كاين امل. بغيت غير نقول لك، قول لي شنو؟ انا هو هذاك البوغوس اللي مجبد حداك ما ميتش غير كوما. هذاك الشيء علاش مكونيكتي انا وياك. هادشي علاش مصدقني؟ لا بغيت نقول لك هذاك فؤاد وعماد وجوه المدى دخلوا السبيطار بقاو بوصلوا ليها. صوفيا عماد وفؤاد داخلين السبيطار جايين عندك، خاصك تمشي بحالك دابا دابا. Igor, tu peux me dire exactement où il se trouve? Ok, très bien, merci. شنو قال لك؟ Chambre 0511. ما غاديش نمشي من هنا حتى يخرجوا ونمشيو. خصهم يمشي يشوفوك صوفيا. اصلا الجهه ديالهم انا ما مريحانيش. Va te cacher derrière la voiture. داكوغ، ما غاديش نمشي حتى يخرجوا ونمشيو. لا يخطيك صوفيا. اي اش كديروا هنا؟ ما عندكمش حق تكونوا هنايا. سي سي لي سوان انتنسيف. اسمح لي يا سي الدكتور، هاد السيد صديق ديالي عز عليا بزاف، غادي مده وانا كنقلب عليه. مسكين هذا الولد، النهار جا لهنا هو في الكوما، عمر شي واحد جا سول فيه. مسكين كريم ما عنده حد، غير حنا اللي صحابه. والله واش درت هذاك اللي ضربو بالطوموبيل حتى نسخو حتى نديروها حتى هاك نعضو نردو بياس دي طاشي. مسكين. وي مكان كريم سي دريس. فين لقيتوه؟ راه في السبيطار ما ماتش. واش كتسنى الكلب؟ جيبوا لي دابا. لا سي دريس يقدر عادي يموت لينا يدينا. جيبوا لي حي ولا ميت، الا ما جبتيش انت اللي غادي نصيفطك الكوما. خويا العزيز كاع ما جاش قدي هادي. انت مكلخ، فوت تمشي تحقر على واحد كتافك بكتافو معدي على واحد صغير منك. حتى دابا باقي الحال. اجي لهنا قبل ما تمشي دي معاك هذاك.
Ça ne marche pas. Essaye encore, Igor. Ça ne marche pas. Tu as demandé le corps, on te l'a ramené. Je vous explique. Le corps a besoin de son âme pour que ça marche. On s'en fout de son âme. Tu as dit la reconnaissance rétinienne. Tu as son œil. Alors fais ton travail. Oui, mais les yeux sont le miroir de l'âme. S'il n'y a pas d'âme, ça ne fonctionne pas. Tu te fous de moi ou quoi? Je veux rien savoir. Si vous le permettez, je l'amène en mon labo et je lui fais un traitement spécial pour qu'il retrouve son âme. À ce moment-là, l'ouverture du disque dur est garantie. عرفت فين كاين اللابوغاتوار ديال إيغور؟ ايوا شنو ناوي دير؟ Il est super sécurisé. Difficile d'y accéder. Il te sera impossible de pénétrer dans le laboratoire d'Igor, car il y a un détecteur de mouvement infrarouge. Kénine les caméras de surveillance qui détectent la chaleur thermique. Il y a du matériel médical, des outils de chirurgie et de médecine. Où le corps d'Yali est lié au serveur, à son ordinateur et au disque dur. Et alors? Je sais pas, Sophia Bark m'a عرفتش. Karim? Oui. C'est toi qui manipules le clavier? Oui. ولكن بزز باش كنكاس لي توش. صوفيا خدي بلاصتي. ما كنقدرش نتحكم فيها برك. Sophia, essaie de désactiver le système de sécurité infrarouge. Et surtout, n'oublie pas les caméras thermiques. Non, ça fonctionne pas. كيدير ليا كود ايروني. واش حنا خيال ولا جنون ولا شنو؟ غيسي وهاد المرة دخلي الكود اللي طلع لك. تنظن حنا جنون. نو والو. احسن ما كاينه عنده هي هذيك اللي فيها القلب تيضرب. تنموت على الموسيقى ديالها من دخلوني للسبيطار هي اللي تنسمع. اتونسيون ليكستونسيون تمشي تتقيسها تطفيها تمشي فيها خلا. الوفي انت ماشي جن انت ان جيني tu as trouvé la solution. طلق مني انا عارف راسي من الصغر انتيليجون. صوفيا الطريقه الوحيده اللي نقدروا ندخلوا بها في اللابوغاتوار هي الالكتروكارديوغرام. كي غادي دير؟ سي لونيك فاي كي dans le système de sécurité. الا قدرت ندخل نقدر نستوبي كاع لو سيستيم دو سيكوريتي. كريم مالك؟ شتك تمشي وتجي؟ اش وقع ليك؟ كريم فين مشيتي؟ كريم اش وقع؟ كريم فين مشيتي؟ قول لي اش وقع؟ كريم ولا لا طاق في قول ما تمشيش وتخليني بقى فيك هاد الشهر ولا لا كريم Allô, Sophia. دخلت عليك الحمد لله tu es là. Ce n'était pas facile. L'électrocardiogramme كان غادي يتحرق à cause d'une surcharge électrique. Et alors? Je suis là et j'ai le disque dur, c'est l'essentiel. Super. قدرتي تحرك الكور ديالك؟ شو عجيب خاص نمشي.
Il nous faut une campagne de com beaucoup plus agressive que ça. الناس خصهم فين ما ضروري يلقاونا ياكلوا بينا ينعسوا بينا يحلموا بينا. Je suis tout à fait d'accord avec vous, Sidris. Sauf que ça peut donner l'effet contraire. Igor dit un disque dur. غديري داكشي اللي قلت لك. D'accord? D'accord, Sidris. رجعت يا جنو بيسا فريكس. واو اولا لا. برافو كريم على السلامة. Merci. Je vais essayer de débloquer le disque dur avec un autre système. واو وليتي كتقدر تحرك اللي بغيتي. امبرسيونون. إذا كان المدرب واعر تتكون الخطة محكوكة تتماركاو البيوتة. راك من الغميق، ما عمرك ما درتي معايا شي حاجة ولا عاونتيني. ياك تتنسى نعطي لخويا شي بونية نفكرك أني تنعطيك الخطة وديما تتربحك. ما شفت والو. بغيتي نفكرك ياك ما نسيتي. ما عندك ما تفكرني، تابعني ما هم البلانات تاعك. Où est le disque dur? Jamais de ma vie ça m'est arrivé. Alors il est où? Il s'est évaporé? Il s'est enfui tout seul? Je vous le jure, je ne sais pas. Igor, tu as volé mon disque dur. Tu dois me le rendre. Je suis un homme de parole et je n'accepte pas ce genre d'accusation. Et moi, je n'accepte pas qu'on me prenne pour un con avec tes histoires de je ne sais pas, je ne sais pas. C'est pas avec moi que tu vas faire ça. Monsieur Driss, vous me connaissez depuis très longtemps. Vous savez très bien que ce n'est pas dans mes habitudes de voler les clients. Igor, je te connais, oui, mais pas depuis longtemps. Ce qui m'importe, c'est mon disque dur. Je te l'ai donné en main propre, alors tu dois me le rendre en main propre. Ok? Je ne l'ai pas. Et je ne sais pas où il est. Et je ne suis pas un petit voleur, comme vous le prétendez. كاع ديك لونطريمون اللي درت معاك ما درت والو، ولكن خير فيا انا اللي نسال. امين وانا مشوجر غير بوحدي، لا حنين لا رحيم. انت جيتي لقيتيني حداك كنوريك تنعلمك اش دير، ولات عندك هذيك اولالا ديالك، وليتي ديما معمر انت وياها، وليتي تقيس الحوايج وتحركهم كاع، ولكن السال انت اللي جا معاك هذاك الشيء ديال الحب والغرام. Monsieur Driss, laissez-moi une dernière chance. Laissez-moi vous montrer les vidéos de surveillance et vous allez comprendre que c'est pas moi qui ai volé le disque dur. Ok. Montre-nous comment faire. Il suffit de rentrer dans le logiciel de sécurité et de visionner toutes les archives. Ahmed. سي إدريس اجي تشوف. شاد العجب. بسم الله الرحمن الرحيم. سي ان فونتوم. ما يمكنش، هذا الحماق هذا. قلت لك اسيدي راه خدامين معاهم الجنود. برك متخربيق. كاين شي جنون قتل البشر. Maintenant, il faut rester vigilant et retracer le parcours du disque. Tu peux le faire? Bien sûr, il suffit juste d'être connecté. Détachez-le.
Maintenant, je peux vous prouver que je peux maîtriser la situation. Sofia, ما عرفتش علاش لو سيستيم ما بغاش يدخل. ياك ما درتي موفيز مانيبيولاسيون؟ Non, ما زدت والو من راسي. Mais il y a un truc qui cloche. Tout le système est en train de bugger. كريم اش درتي؟ Bonjour Sophia. Je suis Igor. Je sais où tu te trouves en ce moment, à 13 Brahim Rodani, appartement 4, résidence humaine. Je ne sais ni comment ni pourquoi tu es en possession du disque dur. Et pourquoi tu te trouves dans l'appartement de Karim. Je ne comprends même pas comment celui-ci, ou son fantôme, a pu voler le disque. Mais je ne vais pas tarder à le savoir. Tes amis Imad El Fouad seront là dans 5, 4, 3, 2, 1. Sofia, redis le disque dur وخرجيه في الساك. غياب. ما عندك ماش تخافي. أنا معك. إلا قرب لك شي واحد ندير ليه بحال في لونكار. أنسة صوفيا معك كوميسير المرابط. خصك تجي معنا الله يخليك. ممكن نعرف علاش؟ حتى الكوميساريو غيتعرفي كل شيء. تفضلي. غتركبي معنا في الطوموبيل ديالنا. عندنا شكايات من عند الجيران تيقولوا بلي انت ديما داخله خارجه من ديك العماره وانت ما ساكناش تما. عندي واحد صاحبتي ساكنه تما. وسبحان الله وبالصدفه صاحبتك سميتها كريم. هادشي عندك ما واضحش. وباش نقربوا اكثر حنا تبعناك ودرنا البحث ديالنا وعرفنا بلي ان هاد كريم اللي كتقري انت وياه واللي كان جا معاكم علاقه ديال الصداقه من الصغر. كاين هادشي ولا لا؟ كريم كان مريض مسكين وكنت كنمشي نعاونو شويه في الدار. مريض نقدروا نقولوا كاع راه في الكوما. والاخطر من هادشي اننا لقيناه في كوفو ديال الطوموبيل والتعتق بالخف ومن بعد تختف في وسط السبيطار وما بقاش بان ليه اثار. ولهذا غير ما غادي تكوني لطيفه ظريفه معنا وغادي تورينا فينا هو كريم ولا راني غادي نهبطك للكازشو حتى تفكري مزيان وتطلق لسانك. والله سيدي ما عارفه فين كاين لو كور. انا غادي نعاود لك كلشي من الاول وانت حكم براسك. وحتى هذا نظر. تكلمي. كريم كان جاي عندي القهوه. نعم سيدي ضروري خصك تجي معنا اوبليجي سيدي. تسناني انا جاي. زيد قدامي. سي ادريس العماره محظيه. البوليس جاو تما وداو معاهم صوفيا. عاوتاني تفلات عليكم موضراتكم. لا سي ادريس ما وضراتناش. ما كانش يمكننا ندخلوا البوليس معاها. معلوم ما غاديش تدخلوا مع البوليس ولكن الامور ما كانش خصها توصل لهذا الحد هذا. سي دريس راه كنديرو كثر من جهدنا. سير البركه ما تبكي بحال العيالات. الو وي ايغور. دابا مزيان. تيعجبني بنادم اللي فايق وتعرف مصلحته فين كاينه. نداء الى جميع الوحدات السيفيل. نداء لجميع الوحدات السيفيل المتواجده بعين السبع. كلشي توجه للسبعه زنقه المعامل. تسناو الاوامر تما. انت غادي تمشي معنا. علاش؟ اش كاين؟ باش نعرفوا داكشي اللي قلتي واش صح ولا كذوب.
كاين والو. ما خبيت لهم حتى حاجه. غير صبري يا بنتي، غيفرج الله سبحانه. قلت لهم كل شيء، ما عرفتش مازال باغيين عندي. شوف يا بنتي، مادام نيتك حسنه وقلتي لهم كل شيء راه ما غاديش تبقاي هنايا. وحتى حنا بنتي المحامي المخير في الدار البيضاء نجيبوه لك. صافي الحبيبه ديالي، ما تبقاش تبكي، الله يعطيك الرضا. ما تبكيش يا حبيبتي، راه قلبي كيتقطع معاك وما لقيت لك جهد. ولا واه انت اللي خاصك تصبري زايده لها فيه. صافي حبيبتي، صافي بنيتي. خاصكم تخرجوا. واخا سيدي. تهزوش الهم، ربي غادي يحلو. طلع مقلع كبير هذاك ايغور. مسخوط، خوا لابوراتوار ما خلاش فيه حس بنادم. اش كيحسبك؟ هذوك الناس كيعرفوا اش كيديروا وحاضر راسهم مزيان. زايد السيدي اللي جابو كيخلصوا مزيان هاكوك. ما عرفتش كيفاش رد البال للبوليس. شوف ايغور دار خدمته، دابا حنا خصنا نديرو خدمتنا، ندخلوا لدار كريم بلا ما يشوفونا صاحب الحال. بان ليا طالقين عينهم مزيان، ما عياوش. زير معايا، انا نقول لك كيفاش ندخلوا. قول لي وانا معاك. ما درتي فيها ما يصلح ادريس. هذه هي اللي خراليك معايا، كاع اللي حرات جمل دكو. اسمح لي يا سيدي، زيدني غير شويه ديال الوقت وغادي نحل المشكل. الوقت خديتيه وضيعتيه، نوبك على راسك، مشيتي فيها ادريس. زيدني غير شويه، غير شويه. ما كنتش كندور غطلع بيتي عماتور، هذه ما نقبلهاش منك. هذه خفايل ديال الشميت. اسمح لي يا سيدي، اسمح لي يا سيدي، اسمح لي. Monsieur Driss, écoutez-moi bien. Vous allez faire ce que je vous dirai à la lettre. D'accord, Igor. Le corps, je l'ai amené dans un lieu sûr, chez un copain, dans une clinique. Je suis vraiment coincé. Je joue les prolongations. Faites-moi confiance. Et surtout, laissez-moi faire. Tu as carte blanche. Vas-y. Et si tu me règles ça, tu auras tout ce que tu veux. قلتها لك غادي نلقاو الصاك في البيرو ديال الكوميسير. وصك توليجي فريكس. مالك كريم؟ اش وقع لك كريم؟ قول لي اش وقع لك؟ فينك؟ جاوبني. Bienvenue parmi nous, cher ami. Doucement. Tu as vraiment besoin de repos. Et nous, on a vraiment besoin de toi. Maintenant, c'est juste un dernier petit service que tu vas me rendre.
Allô? J'ai une bonne nouvelle pour vous, monsieur Driss. Dis-moi, fais vite. Le disque dur. Je sais que tu l'as. La suite? J'ai réussi à l'ouvrir et à récupérer toutes les données. Comment tu as fait? La reconnaissance rétinienne de Karim, comme prévu. Il est vivant alors, il est où? Toujours à la clinique de mon ami. Tu as récupéré toutes les données? On n'a plus besoin de lui. Tue-le. C'est déjà fait, monsieur Driss. Et le disque dur? J'ai honoré mon engagement avec vous, et vous devez honorer votre partie du contrat. Tu auras ton argent. Fais-moi confiance, tu me connais très bien. Les affaires, c'est les affaires. Et vous êtes le premier à le savoir. Mais là, je dois partir pour ma conférence de presse. Il n'y a pas mieux que là-bas pour notre échange. Non, là-bas, il y aura beaucoup de monde, beaucoup de journalistes. Vous me devez mon argent, et vous me verrez plus jamais. Mais non, tu vas nous manquer, cher Igor. Sérieux, je suis fatigué après cette affaire. Je rentre chez moi, là-bas, pour toujours. Ok, tu as 15 minutes pour être devant moi. Tout de suite. Freak. Hein? شنو هادي البيا؟ اشواق لقينا لوكور ديال كريم. اولا لا ياك الكلام. Bonjour à vous tous. Aujourd'hui, c'est un très grand jour pour notre groupe. Nous avons pu, grâce à la stratégie visionnaire de notre PDG, atteindre un bilan très positif en dépit de la crise qui a touché le secteur. Alhamdoulilah, aujourd'hui, notre groupe a ouvert 2 nouveaux bureaux en Afrique centrale et on est sur le point de lancer notre premier projet en Europe de l'Est. Notre chiffre d'affaires n'a pas cessé d'augmenter, car notre ambition n'a pas de limite. Et alhamdoulilah, nous allons signer aujourd'hui des accords d'investissement de plus de 9 milliards avec nos partenaires étrangers. Ainsi, TLT est internationalement reconnu et a grandi. Et tout ça grâce à nos clients qui nous font confiance, grâce à notre comité de direction et aussi grâce à votre soutien, chers journalistes. بوليس تا واحد ما يتحرك كلشي يبقى في بلاصتو. الوضع تحت السيطرة. هدوء. اش تقلك الاحترام؟ حنا في ندوة صحفية محترمة. سي دريس ودادو حنا مراقبينكم وما كانش عندنا الدليل باش نوجهوا لك تهمة ونعتقلوك. دابا عاد عرفناك علاش بغيتي تحماق وتوصل للديسك دور. لحسن الحظ كريم عاوننا وعرفنا جميع العمليات والتحويلات المشبوهه ديالك القبرص. من هذه اللحظه اعتبر راسك معتقل. تهمه فساد، تبييض الاموال والتهرب الضريبي. شدوا هو الكلاب ديالو. ايغور سي كوا ديلير؟ انا ما ايغور ما ليغور، انا حسين عميل مخابرات مغربيه. ايغور انا كنت كنضحك معاك. Karim, t'as vu ce qui s'est passé? J'étais pas là, mais je suis au courant de tout. شوفي شكون جاي يشوفك. T'es vivant. صافي نسيتيني، نسيتي الخير اللي درت معاك، علمتك كلشي ومشيتي عند اولالا ديالك. فراسك لا ايغور ما سميتوش ايغور، سميتو الحسين وخدام مع البوليس. دار كل ما في جهدو باش يحامي عليا باش يداويني، هو اللي عطاني واحد الدواء ودابا الحمد لله انا معاك وما قداني في الحر. مالي نبقى دابا نتسنى شي عامين؟ ها باش ندبر على شي سوربريز؟ لا غادي نمشي ندبر على شي اولالا وملي انا ما نتزوجش. هانتوما لي زاموغو لي فيلم دوغور اولالا يا تو الموند.
سوربريز.